السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي إن شاء الله من بعد المشاهدة ديالها غادي تعرفوا كيفاش أنكم ممكن تقراو الساعة باللغة الفرنسية. يعني سولك شي حد على الساعة باللغة الفرنسية، ممكن أنك تجاوب بسهولة. يعني ما غاش يولي عندك حتى شي، ما غاش يبقى عندك ان شاء الله حتى شي مشكل في قراءة الساعة باللغة الفرنسية. كنتمنى انكم تابوناو في لاشين وتخليونا ان كومونتير اي ان جيم بوغ لا فيديو، باش ان شاء الله نزيدو اننا نخدمو اكثر واكثر ونضاعفوا المجهودات ديالنا باش ان شاء الله توصلوا لوبجيكتيف ديالكم. دونك هنايا غادي نبداو اول حاجه بمنتصف الليل. شحال من واحد منين كيلقى 2-0 يعني هنايا ما كيعرفش يقراها، هذيك كنقراوها سي مينوي. منين كتوصل يعني هذيك الوقيته كنقول مينوي. 2 سي ميدي. فوالا، يعني ملي كتوصل ل 12 هذيك اون فرونسي سي ميدي يعني الظهيره. ماتنون كومون لير لي مينوت، يعني كيفاش نقرا الدقائق. فوالا 0 minutes c'est pile، يعني هذيك كنقول لها حنا واقفه. دونك سي بيل. 15 minutes c'est un quart d'heure، يعني ربع ساعه. 30 minutes c'est une demi-heure، يعني نصف ساعه. 35 c'est moins 25، يعني قل 25 دقيقه. 40 دقيقه c'est moins 20، يعني قل 20 دقيقه. 45 c'est moins quart، يعني قل ربع ساعه. 50 دقيقة 50 minutes c'est moins 10. 55 minutes c'est moins 5، يعني قل 5 دقائق. هيا غنشوفو دي زيكزامبل. alors là on a 14 heures et 0 minutes. هنا اش غادي نقولو c'est 14 heures pile. 14 heures pile يعني 14 heures exact. هنايا عندي 17 heures 15. 17 heures راه هي الخمسة ديال العشية. 17h15 اشنو كنقول سي 17h écart. سي 17h écart. 17h30 اشنو كنقولوا سي 17h جو ميكسكوز سي 17h et demi. فوالا، يعني هنا راه كنقولوا كما تعرفوا راه تنقولوا سي 17h et demi. فوالا سي 17h et demi. 17h35 هنايا اشنو كندير كما قلنا 35 قبيله قلنا بان راه هي موان 25، يعني قل 25 دقيقه. ملي كنوصل 35 اشنو كنولي نقول، يعني كنولي كنزيد ساعه. عندي مثلا 17 كتولي 18 اش غادي نقول؟ غنقول سي 18 موان 25، يعني راه هي 6 قل 25 دقيقه. 17 40 17 40 حتى هي لا ميم شوز. اشنو كندير؟ ديما كنزيد ساعه. سي 18 موان 20، يعني راه باقي هي 20 دقيقه وتولي 18. 17 15 حتى هي لا ميم شوز، كنزيد ساعه. سي 18 موان كار، يعني ان 18 راه بقى لها هي واحد ربع ساعه. 17 50 سي 18 موان 10، يعني كنزيد ساعه ثاني، يعني لان 18 راه بقى لها هي 10 ديال الدقائق. 17h55 لا غادي نقول سي 18 موان 5، يعني ان 18 راه بقات لها غير 5 ديال الدقائق. فوالا. مثلا الى عندنا ان رونديفو، جي ان رونديفو افيك لو ميدسان ا 9h، يعني عندي واحد الموعد مع الطبيب. فوالا مع 9 alors هنايا جو سوي اريفي à 8h40 minutes، يعني وصلت للكابينه ديال لو ميدسان مع 48 دقيقه. كو دواج دير، اشنو خصني نقول؟ يعني وصلت هنا قبل من الموعد عندي مع 9، ولكن انا وصلت مع 48 دقيقه، يعني باقا واحد 20 دقيقه الموعد. كو دواج دير؟ جو سوي اريفي افون لور، يعني هنا وصلت قبل من الوقت. جو سوي اريفي à 9h، عندي الموعد مع 9 وصلت مع 9 بيل. جو سوي اريفي à l'heure، يعني وصلت في الوقت. 3 جو سوي اريفي à 9h10، انا عندي الموعد
مع 9 بيل، ولكن وصلت انا مع 9 و10 دقائق. اشنو غنقول؟ جو سوي اريفي ان روتار. هذا سو سون دي زيكزامبل اللي ممكن انكم تخدموا بهم ان شاء الله. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون فاتكم وعاونتكم واعطتكم واحد الرؤيه، وان شاء الله من هنا لقدام ما غاش يبقى عندك مشكل انك تقرا الساعه باللغه الفرنسيه.